بالاذن من كل العالم، ايه يصير لكم لبنان، لانه بالرغم من كل الحسد يلي صايبه من كل صيبات العين الاقليمية والدولية، بلدنا احلى بلد بالعالم. لبنان قطعه سما. كومي break وراجعين لنشوف الختياريه سمعان وماتيل بسهره من القمر. طفل الحامل وامه يكاغي اسمك عتمة، جبتي خيو سحرتي بي ودوبتي عمو، هيدا يقلك يقبرني، هيدا يصفر ويغني. يا عمي يا عم، الواحد عم يعرف شوين بده يوصل تا يوصل. اف يا ويلي يا ويلي. لك اشفي اشفي يا ماتيل، بضل صوتك يلعلع خير. يا عيب الشوم، ولك استحي بلا مصبت. يا عمي ايش قلت لك؟ قلت لك خير. بيرجع بعيدة. ولك يا عمي قلت لك خير خير، مش اي شيء ثاني. ايش بك يا ماتيل؟ طب ما اقول هيك من الاول. لك ايش بدي بنقول لكن؟ انا كنت عم اقول انه يا عمي الواحد عم بيعرف شحاله وين بيصير، يعني بيكون شيء وبيصير شيء. بيصير او ما بيصيرش، هلا بطل في شيء يهم. الطب تقدم. ايش دخل الطب هلا؟ هلا بدك الطب يا متين؟ يا معطرة، اذا طبيتي لا فيك ترجعي تقومي ولا فيني اشقي. سمعين؟ صار لازم تشوف حكيم D9. اثنين؟ ايه D9. اثنين متين؟ ايه. يخرب بيتك ايشك بتفاقلي. انا بايام الخير كنت اعمل نص واحد وانجح. اثنين متين؟ من تخبرني لي انا؟ قال له بتعرفه؟ قال له ايه. قال له معيشة؟ قال له لا. قال له لك انا بتعرفش. لا بعرفه يا حرام، بعرفه كثير منيح. حرام مات قبلي. انا اللي يا حرام. انت يا حرام؟ وليش انت يا حرام؟ عايش انا مقصر معك يا متين تقولي لي حرام مدري قال قال. سمعين؟ ايش؟ دخلك كيف سمعتها هاي؟ ما هي طرش كريزة. اوقات بيدوجوا دينية بيعملوا هو، واوقات بتروح على الكريزة عم بيعملوا الشيء. ها صرت اسمع. رزق الله. ايه رزق الله على ايام زمان، كنت لما نشوفك غني لك يا سيفل على القعدة طايل. ايه وبوقتها كان طايل. ايه بس هلأ هلأ بس شوفك بغني لك فايق يا هوا. تتذكري يا ماتيل؟ تتذكري يا ماتيل وقت كنا نروح نرقص وهيك جرك ومدري ايش انا وياك؟ يي ايه ولك ايه يي دخلك نحن ومين كنا نروح فايق؟ ايه ايش لكن؟ نحن واصحابنا كانت تروح معنا جيسيكا وكانت تروح معنا مونيكا. مونيكا، مونيكا يلي كان جوزها كل يوم. كل يوم كان جوزها يدق لها مزيكا. على هديك الايام ايش كانت حلوة، نرقص جرك ويلا، وكانوا هالحريم يتلحوا على اليمين وعلى الشمال. ليش انا، ليش انا كنت البس هالمورور وهالمزنطر ويصطفوا على الصفين. الشباب على الصفين مثل الكشك. ايه رزق الله. ايام. Come on. Yes babe. اهلي عم بيقولوا انه لازم نتجوز. Sorry حبيبي، انا ما بقدر اتجوز، انا ماني جويز، انا بحب الحرية. I need the freedom. Yeah. Babe. Yeah. وانا مثلك، بس اهلي عقلتهم رجعية. ايه دخيلك وبلا اخبار اهلك، انا هلا نيه عامل لك مفاجاة. عن جد؟ Yes yes yes، فرجيني فرجيني فرجيني. هلا بفرجيكي بس بعد المفاجأة. هدي babe صورخي. دام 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 دام، انا ما بيسوالي. يه ليه ما بيسوالك؟ ما كل عمرنا نصورخ سوا baby. سام. شو؟ انت رح تصير بي. ايه شو؟ انا رح اصير بي؟ انت اكيد انه انا مش بوب؟ No no مش بوب، بوب ما بحبه، قصير. انه انا طول البلحه يعني. ولك no مش بوب القصير، الهيداك. طيب baby بركي ريكو. No no انا وريكو ما في شيء، ريكو مثل اختي. ايه انا كمان بحسه مثل عمتي. Baby انت اكيد انه انا؟ لحظة خليني اتذكر. ايه اكيد. No بس انا بعدني صغير. وبدنا نتجوز على عيد، وبدنا نعمر بيت جديد، وبدنا نتجوز على عيد، وبدنا نعمر بيت جديد. سمعين؟ اي سمعتين؟ سمعين؟ اي سمعتين؟ دق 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 لهالصبي، شوف لي اذا بعده سهران ببيت رفيقه. وانت كمان دقي لهالبنت، انا من الاساس ما كان بدي اياها تروح على السهرة. ولك يا عمي ما هلا بعدني حكيتها. حكيها مرة ثانية، انا ليش جايب تليفونين على البيت؟ تما حدا يتلفن ويقول لي كان الخط مشغول، تلفني له. ها وانا بتلفن له. الو، ايه ماما شو عم تعملوا؟ ليك بيي ما تشغلي بالي، بس خلصوا السهرة دغري بتسرب على البيت. مين جو؟ شو قال لك؟ ليك بيي خليك ذكر مثل ما انا علمتك. ها ديك، ها خليك ديك. اوعى جو. مين جو؟ اعطيني اياه تقلك، مش انت اللي اعطيني جو. ولك روق شوي تنفهم على البنت. الكبوت؟ الكبوت؟ كل شيء ولا الكبوت. اكيد كل شيء ولا الكبوت. اعطيني اياها تقلك، خليني احكي معها. ولك روق شوي بدي افهم عليها. ايه ماما، لا يا ماما ما يشلح الكبوت. ولك اوعى يشلح الكبوت بياخد برد. شلحيك؟ شلحك؟ مش انت بيي شلحها؟ لك بيي انت خليك لابس الكبوت. ها امان اكثر، اعطيني اياها عم بقول لك. شلحك الكبوت يا عليش ومزوق. شو فتح لك؟ فتح لها؟ انت لا لا خليك خليك معي على الخط، خليك معي على الخط وتعال انت. اعطيني اياها. تقبريني فتح لك باب السيارة ولك عسلامة عينه. ايه لك بيي ما تعملها بالسيارة، قوم بالاخر الليل روح جيبك من المغافر. ايه تبع، اعطيني اياها. بيك بده يحكيكي. ايه تقبريني. الو، هلا بترجعي على البيت. ولك هات لهون، هات لهون. ليك بيي بتروح بتجيب اختك من عند ساره هلا نيه. الو، ايه ماما. الو. الو. انقطع الخط. وانا كمان انقطع الخط. دقي لها مرة ثانية. دقي لها، دقي لها يا متين. وهلا تجوزوا اثنيناتهم وصار عندهم عيال، وصار هدني ينشغل بالهم علينا. سمعين اولك هالولاد بعدهم سهرانين؟ اكيد بعدهم سهرانين لما تلمس الساعة 7 بعدها. ليك سمعين. ايش؟ انت بعدك بتعرف ترقص ال jerk؟ انا اللي برقص jerk، خليني اوقف اجري بهزهم لوحده. ليك على عصبي، على عصبي، على عصبي. وانت بعدك بتعرفي ترقصي رقص شرقي؟ ايه بس لو مش فاكة وركي كنت بقوم وبفرجيك كيف بخلع. حسين، ايش بدنا نعمل كل هالسهرة؟ هلا انت مفكر طول السهرة كتير يعني؟ ايه انا مفكر طولها ل8:15 تقريبا. ولك له كزلمة، ولك له ابيسوش كرمال صحتك، ارحم حالك. عمدش بدي اسهر باتل، سكبي لنا تقلك ينسون، سكبي يلا. يلا نسكب ينسون ولا غيره، إن كان بعدك فيك ترقص ولا أنا بطل فيي أوقف. كل سهرة أنا وياك يا رجال هي سهرة من العمر. إيه للصبح لأسهر أنا وياكي، للصبح أكثر من 8:15.